السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة كيف العادة. ان شاء الله نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على الحبيب، نصليو كاملين عليه، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. نتمنى تصليو على الحبيب في les commentaires كاملين، نشدوا الاجر ان شاء الله. كيف العادة كما تتشوفوا ان شاء الله غنديروا فيديو على جولة في مرجان، باش اللي بغى ياخذ فكرة، اللي بغى يمشي يتقدى ولا شي حاجة ياخذ فكرة على الاثمنه ولا العروض اللي كاينين، وفرجه ممتعة. ونتمنى لكم الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونخليكم مع تتمة الفيديو ان شاء الله. جايبين هاد les tapis هادو ديال الارض، الثمن ديالهم 50 درهم. المقاسات اللي كاينين فيهم متر و80 على 50 كما تتشوفوا، جايين على هاد الشكل هذا. جايبين حتى الطبلة هادي راه كبيرة بربعه الكراسة كما تتشوفوا، الثمن ديالها 700 درهم. جايبينها في هاد اللون هذا l'orange، تتبان صحيحه تتجمع بحال هاد الشكل، الكراسة راهم تيتجمعوا. وجايبين حتى الطبلة هادي 200 درهم، حتى هي تتجمع، هي ما كبيراش بزاف، هي مربعه. وجايبين واحد المجموعة كبيرة من الكراسة ديال البلاستيك بحال هاد الشكل هذا، داير 399 درهم. فيه جوج اللوينات، هاد الزرق وال gris. هما جايبين مجموعة كبيرة، يعني كاين الاختيار، كاين الرخيص وكاين الغالي. جايبين حتى هذا ب 299 درهم، تيجي على هاد الشكل هكا، حتى هو فيه اللوينات. وهاد الشكل هذا العادي تيبقى ب 89 درهم. وهادو تيبقاو ب 99 درهم، جوم حتى هما باللوينات، فيهم ال marron، فيهم ال gris، فيهم حتى الابيض. وهاد الشكل هذا ب 109 درهم. حتى هو باللوينات. هاد الشكل هذا ب 99 درهم عفوا. كاين حتى هاد الشكل هذا 199 درهم، فيه الكحل وفيه الابيض. هادو كانوا دايرين فيهم تخفيض، دابا راه رجعوهم 120 درهم. فيهم اللوينات الازرق، الخضر، الشيبي، الابيض، الاحمر، يعني فيهم تشكيله متنوعة من الالوان. وجايبين هاد الترموسات هادو ب 819 درهم، تيبان الشكل ديالهم زويون. وجايبين فيهم بزاف د اللوينات كما تتشوفوا، يعني اللي بغى شي لون غيلقاه. جايبين هاد القراعي د الزاج ب 24 درهم كما تتشوفوهم، حتى هما القراعي جايبين فيهم اختيارات كثار. وهاد الشكل هذا اللي غلقته ديال البلاستيك تيبقى الثمن ديالهم 27 درهم. كاين هاد الشكل هذا ب 34 درهم، غير حتى هما زويونين كبار شي شوية هادو. كاينين حتى هاد الكيسان هادو راهم 6 ب 17 درهم ديال الاستعمال اليومي. كاين هاد الشكل هذا 6 ب 49 درهم، تيجيو زويونين. وهاد الشكل هذا 100 درهم، 12 كاس. صراحة هادو جاو زويونين باللوينات، فيهم 3 د اللوان، عفوا فيهم 4 د اللوينات، كل 3 باللون. وهادي باكية الكيسان راه فيها 6، الثمن ديالهم 80 درهم، حتى هي باللوينات ديال 12 تجي اقتصادية عليها. وعندنا هاد les tasses هادو ب 100 درهم، فيهم بزاف د اللوينات بزاف د الاشكال. وهاد الكيسان هادو الثمن ديالهم 149 درهم ديال اتاي، تيجيو زوينين الصراحة، فيها 6. وهادي باكية ديال الكيسان ديال الماء ولا ديال العصير، يعني كل واحد يستعملهم فيما بغى، الثمن ديالهم 60 درهم. وهاد المقالي هادو ب 130 درهم، فيهم اللوينات حتى هما، فيهم الكبيرة للصغيره المتوسطة، بثلاثة الالوان، ال rose والخضر وال orange. وهادو مقيلات الثمن ديالهم 159 درهم باليديات ديالهم، تيجي الشكل ديالهم حتى هما زويون وعمليين. واللي وصل هنايا ما ينساش يدير like ويدير commentaire ويتابونا معنا في القناة، وفرجه ممتعة. البوطات هادو الثمن ديالهم 25 درهم، فيها ثلاثة، كبيرة والمتوسطة والصغيره. تيجيو على هاد الشكل، فيهم شكيلات وفيهم حتى هاد اللوين هذا، يعني كل واحد ياخذ الشكل اللي بغا. عندنا حتى هاد البلاطويات هادو تيجيو فيهم جوج بلاطويات، الكبير والصغير، فيهم اللوينات ب35 درهم، فيهم ال rose، فيهم الخضر، فيهم الزرق. وعندنا حتى هاد المجوره هادو 79 درهم. وعندنا هاد les coussins هادو الثمن ديالهم 60 درهم، 4، جايبين فيهم بزاف ديال الشكيلات، فيهم الكحل، فيهم ال marron، فيهم مخططين، يعني فيهم بزاف ديال الانواع اللي تيختار الواحد على حسب الذوق ديالو اللي بغا. عندنا هاد الزربيات هادو ب 450 درهم، فيهم متر وستين على 32، فيهم بزاف ديال الشكيلات وبزاف ديال الالوان، يعني كل واحد تيختار على حسب اللي بغا. وجايبين حتى هاد les valises هادو الثمن ديالهم 140 درهم، جايبين فيهم اللوينات الكحل، ال gris، الكرونه. وهاد les sacs هادو حتى هما جايبينهم دايرين لهم تخفيض، الثمن ديالهم 170 درهم. هاد اللون هذا هما كبارين كما تتشوفوا، ممكن تستعملوهم بجوج، تهزهم بجوج طرق. جايبين هاد les rideaux هادو ب 129 درهم كما تتشوفوا، فيهم الطرزه بالمبره. وجايبين حتى هاد الشكل هذا الثمن ديالو 99 درهم. وحتى هاد الشكل هذا 79 درهم. وهذا اللي في الابيض هذا الثمن ديالو 50 درهم. هذا ب109 دراهم. وهذا الشكل هذا ب99 درهم. وهادو les nappes ديال الطبلة من البلاستيك الثمن ديالهم 35 درهم. وهذا الشكل هذا الثمن ديالو 50 درهم، هو راه توب. وهذا الشكل هذا من البلاستيك الثمن ديالو 35 درهم. وهاد الطابيات هادو الثمن ديالهم 15 درهم، ديال باب الحمام هكا، جايبين فيهم شكيلات كثيرة والالوان مختلفة كما تشوفوا، فيهم بزاف ديال الزواقات متنوعين. وعندنا هاد les moules هادو ديال الفران هما متوسطين الثمن ديالهم 30 درهم. وعندنا هاد الصغار هادو الثمن ديالهم 22 درهم. عندنا هاد الشكل حتى هذا تيجيو غارقين شوية، الثمن ديالهم 40 درهم. وكاين حتى هاد الشكل هكا جوج، وحده كبيرة وحده صغيرة ب50 درهم. وهادو ب33 درهم هما صغار. وهاد المعلقة هادو ديال الخشب كبار الثمن ديالهم 35 درهم كما تتشوفوا راهم كبار. عندنا هاد البرقان هادو بهاد الزواقه هادي الثمن ديالهم 130 درهم. وكاين هاد الفنيجلات هادو بنفس الثمن، نفس ب21 درهم، نفس الزواقه عفوا. هاد السوبيره هادي الثمن ديالها 220 درهم، نفس الزواقه يعني اللي بغا ياخذ série. وهادو الثمن ديالهم 35 درهم. هاد القراية هادو الثمن ديالهم 60 درهم، جايبين فيهم هاد التشكيلات زويونين فيهم اللوينات. وهاد الباكيه هادي ديال الكيسان 109 درهم، فيها 12 الكاس. مزوقين فيهم اللوينات، يعني فيهم تيكونوا بالاشكال والالوان. وكاينين هاد القراعي هادو الثمن ديالهم 17 درهم، وهادو ب 39 درهم. الشكل ديالهم زوين. وعندنا هاد les saladiers غارقين كما تتشوفوا، الثمن ديالهم 15 درهم، وهادو ب9 ديال الدراهم، بزواقات مختلفين. وهاد الطباصل هادو 17 ديال الدرهم. يعني كاينه تشكيله متنوعة، كل حاجة بالثمن ديالها. وعندنا هاد الموزعه ديال السوائل، ممكن ديروا فيها الزيت، ممكن ديروا فيها الماء، ممكن العصير. الثمن ديالها 70 درهم. وهذا الشكل هذا اللي فيه 3 الثمن ديالو 150 درهم. عندنا هاد الكويسات هادو الثمن ديالهم 50 درهم، هادو ديال العصير ولا ديال الماء. وجايبين واحد التشكيل، وجايبين مجموعة من هاد الشوايات هادو القطبان، يعني هادشي ديال العيد الكبير اللي دخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة باثمنه مختلفة. وهنايا ان شاء الله وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وبسلامه عليكم. وما تنساوناش ب j'aime partage وكومونتيرات ديالكم، اللي بغى شي تساؤل مرحبا به، واللي خدا شي حاجة نستافدوا منه كاملين. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.